اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. هكلمكم دلوقتي في موضوع بيهمنا كلنا كاطباء او برضو كطلبه كليه الطب معانا في ميدليرن، اللي هو النون فارماكولوجيكال تريتمنت اوف هايبرتنشن. بروبابلي انتوا سمعتوا الموضوع ده قبل كده، لكن كثير منا بامانه شديده كاطباء ما بيليهوش يعني الاهميه الكافيه برغم انه مهم جدا. هقول لكم ليه دلوقتي. النون فارماكولوجيكال تريتمنت او ابروتشز هي اللي بتسمى بصوره اخرى حاليا ايه الانتجريتيف ميديسن او كومبلمنتري ميديسن، او بالعربي ايه الطب التكميلي، اللي هو جنب الايه الطب التقليدي بتاعنا ايه اللي بنمارسه. بالنسبه للنون فارماكولوجيكال تريتمنت الهايبرتنشن، الحقيقه طالما ذكرت موضوع الهايبرتنشن او الضغط العالي، لازم انا ابدا الاول اقول حاجتين. ان عشان اشخص ان واحد عنده ضغط لازم على الاقل 2 readings on 2 occasions، عشان بس الامور ايه تبقى واضحه. ليه؟ لان ده قرار عمر. هقول له انت عندك الضغط خلاص نهائي، ده هيستمر على ادويه ايه لمده طويله جدا جدا جدا. فانا احب قوي الحاجات الكريتيكال الهامه جدا دايما افكر بيها، ان هو طالما يعني عشان اقول لواحد انت عندك الضغط ما يكفيش مره واحده قستله كده هو منفعل بتاع ده ضغطك عالي، لا هتاخد طول عمرك دواء. ما ينفعش الكلام ده. لازم على الاقل مرتين اقيس الضغط، وعلى 2 اوكيجنز مرتين يبقى ريلاكسد العيان مش مشدود وبعاد عن بعض. طبعا معروف الضغط او الهايبرتنشن دايجنوز لما البلاد بريشر ان ضغط العيان يبقى اكتر من 130 لا السيستوليك واكتر من 80 الدايستوليك، يعني اكتر 130 على 80 نبدا ايه نتكلم في ايه في مرض الضغط او الهايبرتنشن. طيب انا عندي هنا برضو القاعده الثانيه، في قواعد كده طالما جبنا سيره الضغط او الهايبرتنشن لازم افكر في مبدا مهم، ان انا اكسكلود السكندري كوزز اوف هايبرتنشن. ما على السكندري كوزز يعني في مرض اخر خالص هو اللي عامل لي الضغط. فانا معظم حالات الضغط 85% فما فوق برايمري هايبرتنشن، يعني ملهاش سبب اخر، هو كده عنده الضغط وخلاص. ولكن النسبه المئويه البسيطه اللي يكون في سبب اخر دي قصه كبيره قوي. لازم قبل ما ابدا انا اخد قراراتي الرهيبه اضمن عند ما عندوش سبب اخر بيعمل له الهاي بلاد بريشر او اللي بيعلي له الضغط. يعني مثلا اسباب اندوكراينال، حاجات في الغدد الصماء، حاجات في الكلى رينال، حاجات ادويه بياخدها بتعلي له الضغط، سايكولوجيكال فاكتورز، ستريس جامد قوي معدي بيه ممكن يساهم في الموضوع. وفي حاجه مهمه جدا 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 وممكن تتعقل السليب ابنيا سندروم. انا شرحتها لكم في امراض التشيست او الصدريه بالتفصيل ازاي بتحصل السليب ابنيا سندروم، اللي عمليه الاختناق والواحد نايم طول الليل سنورنج، يصحى تعبان طول النهار، وبعد شويه يبدا يجيله مضاعفات زي الضغط يبقى عالي الى اخره. ودي ليها تفسير مع السمباثيتك ستيميوليشن، وانا نايم على طول في كل شويه ستريس وبختنق السمباثيتك نيرفس سيستم، الجهاز العصبي السمبثاوي يبدا ايه يطلع كهرباء يخلي الاوعيه الدمويه تبدا ايه تنقبض، فازو كونستريكشن، مدة طويله بتبقى ادابتد على كده وبيحصل هايبرتنشن. فانا عندي النهارده لو العيان ده بساله في سنورنج اثناء النوم عالي، طول النهار تعبان، العيان عندي اوبيز، ما كل دي اعراض سليب ابنيا اللي هي ممكن يكون عنده مشكله في الساينسز الجيوب الانفيه وتتعالج وتتخف المشكله دي، ومش محتاج بقى قصه علاج ضغط. فيبقى انا هنا عندي في حاجتين مهمين قوي. الشيء الاول ان انا اقيسه مرتين on 2 occasions 2 readings. تاني حاجه ان انا اكسكلود ان دي حاله سكندري هايبرتنشن، ان هي سبب في مرض اخر هو اللي عامله. لان لو في مرض اخر زي الغدد صماء الكلى ادويه بياخدها معليه له سايكولوجيكال فاكتورز او سليب ابنيا سندروم، دي العين بيختنق طول الليل كل شويه، دي كل دي حاجات ممكن علاجها قصه تانية بعيده بقى عن موضوع الايه علاج الايه الضغط العادي التقليدي اللي احنا بنقابله في معظم الحالات. طيب النون فارماكولوجيك ابروتش ده مش ابروتش بسيط ولا ملوش معنى، لا ده له ثقل ضخم جدا، اللي هو مواجهه مرض الضغط بدون ادويه. يعني ازاي حاجه مش ادويه بس ممكن تساعدنا في علاجه. اولا وجدوا ان هذا الاسلوب ان انا ادي حاجات في الاكل
في الرياضه، في كذا، تساعد العيان ده بتقلل الديلي دوز بتاع الانتي هايبرتنسيف ميديكيشنز. يعني انتوا عارفين عيانين الضغط بياخدوا الادويه دي وليها مضاعفات على المدى البعيده. فايه اللي حاصل لما انا استخدم اكل معين او حاجات معينه تكون طبيعيه تساعده على انه هو ممكن يقلل الجرعه الكبيره بتاع الادويه اللي بياخدها، في الحاله دي يبقى بقلل له المضاعفات. تاني حاجه الديلاي في البروجريشن، بتقلل الديلاي في بروجريشن من حاله تكون بري هايبرتنشن لهايبرتنشن. في مرحله كتير قوي من العيانين بيبقى بري هايبرتنشن وعيلته فيها المرض بتاعه ويجي له على خفيف ويتحسن. المرحله دي لو استخدمنا له طب تكميلي او نون فارماكولوجيكال ابروتشز او الحاجات البسيطه اللي هقولها لكم دلوقتي، ممكن نقلل ونديلي ان هو يدخل في ان يجي له هايبرتنشن فور ايفر وياخد علاج فور ايفر. الاسس بتاع النون فارماكولوجيكال ابروتشز الحقيقه مبنيه على اللايف ستايل موديفيكيشنز، يعني اغير طريقه حياته في حاجات معينه. يعني مثلا العيان الدايتري موديفيكيشن، هناخد بعض الامثله في الاكل، اكلات معينه ممكن تساعد انها تقلل الضغط. الاكسرسايز بالذات الايروبيك اكسرسايز اللي هي زي العجله دي، لان في نوع ان ايروبيك اكسرسايز، نوع اللي هو اللي نسميه بقى لا هوائي ولا مش عارف، الان ايروبيك العاديه ان انا مثلا اضغط ازق في حيطه، اهو دي ان ايروبيك. مش ايروبيك ان انا بحرك العضله كلها، لكن ازق حيطه ده ان ايروبيك، ده يعلي الضغط الان ايروبيك. لكن الايروبكس اللي هي التمرينات الخفيفه اللطيفه اللي بتيجي مع فيديوهات على اليوتيوب والتي في او العجله في البيت الى اخره او في الجيم، كل دي حاجات تساعد على تقليل الضغط. ليه؟ بتعلي الباراسمباثيتك تون في البودي. تلاحظوا عيانين لاعبين التنس الكبار يقول لك عندهم براديكارديا، الهارت ريت بطيء بتاعهم، لان لما بيلعب رياضه جامد قوي قوي كده، تنس وغيره وغيره او كوره او وات ايفر لعبه، بيبدا يعلى الباراسمباثيتك تون عنده، اللي هو عارفينه بيقلل البلاد بريشر، بيعمل فازو دايلاتيشن، يوسع الامعاء الدمويه فيقلل الضغط. عكس خالص سيمباثيتك اللي بيعمل انقباض وبيعلي الضغط. فهنا هو كاكسرسايز مفيد قوي الايروبيك اكسرسايز، ودي بدي مثلا عليه افويد الاستريس بقدر الامكان. لو في حاجات بتشده جدا عصبيا او العيان يقعدوا في سبا بول ريلاكس، ده تلاقي الضغط وطي عنده. تصوروا حاجه بسيطه جدا لو في سبا بول ورخراخه وصوت البقلاله دي. تريتمنت اوف اوبيستي من خلال عده ميكانيزمز ليها دور رهيب في انها منتين وتزود الهايبرتنشن. مش فقط في قياسه الاوبيس بيبول ممكن يبقى عالي، مجرد الكالف على الايد الكبيره ده فاكتور، لكن مش ده الاساس. هو بتزود الرين انجيوتنسين سيستم وليها تاثيرات من خلال انترلوكينز في نهايه الامر ان هي بتزود الضغط. ممكن فلما العيان لما يخس ممكن يقل الضغط بتاعه، ولو هو بوردر تبص تلاقيه يتحسن جدا او بقى محتاج ادويه اقل. وبعد كده نقلل برضو الالكول كونسامبشن، لان الحاجات الريجولار الكول كونسامبشن ممكن من الحاجات اللي تعلي الضغط وتزوده. فيبقى انا عندي المبدا العام ان انا بغير اللايف ستايل بتاعه من خلال او اقول له كده، مش اقول له بس ما تاكلش ملح وبس، لا، انا عندي ان انا الدايت في الاكل في حاجات معينه، الرياضه نوع معين زي ما قلنا، الايروبيك دي اللي هي زي العجله والجري والمشي والحاجات دي، افويد الاسترس ان امكن، علاج الاوبيستي عشان دي بتزود الضغط، ونقلل الالكول او الكحوليات، لو بيشرب اي حاجات كحوليه الكول نقللها. طيب اول قاعده بقى، تعالوا بقى ندخل في في القواعد في الدايت بقى، اللي هي انا يعني الفيديو ده من الحته الجزء الثاني الرئيسي بتاعه هو الدايت، الاكل نعمل ايه. اولا لازم يقلل الملح، يعني تبعا للدبليو اتش او لو البني ادم اخذ اقل من 5 جرام، الادم العادي الطبيعي ماشي، مش هقول عنده اسايتس وبديله نص جرام لا، انا بتكلم عن الانسان الطبيعي، لو اخذ اقل من 5 جرام بير داي ده بيساعد جدا في انه يقلل ريسك الكارديو فاسكولار ديزيز والستروك والكورونري هارت اتاك. يا الله، يعني مجرد ان انا اضمن كميه الملح قليله في الاكل، ما ازودش كتير الى اخره، ابعد عن المخللات بقدر الامكان، الحاجات الثقيله في الملح دي بتقلل معدلات امراض القلب والستروك اللي هي الشلل في المخ وكورونري هارت اتاك، ان يجي له ذبحه صدريه، كل دي بتقل. وغالبا بيقال ان كل ده يعني سببه ان ليها تاثير على الهاي بلاد بريشر بتقلله.
نقص الملح. مجرد ان انا اقلل ده خالص في الاكل او اقلله ده يساعد جدا العيانين نقلل معدلات الديفلوبمنت اوف هايبرتنشن، ان الضغط يزيد، وممكن يعتبر جزء اساسي مع العلاج بتاعنا لحالات الضغط او الهايبرتنشن. طيب، تاني حاجه الأطعمة اللي ريتش وفي البوتاسيوم. معظم الفواكه والخضروات زي الصورة دي كلها حاجات مليانة بوتاسيوم. المشمش المجفف، الموز مشهور فيه بوتاسيوم، البطاطس فيه بوتاسيوم عالي جدا، الطماطم، برتقان. البوتاسيوم له الكتريكال افكت على احنا شوفوا بنقلل الصوديوم الملح، لكن البوتاسيوم له بيعمل تأثير معاكس على الوول بتاع البلاد فيسلز، الكتريكال افكت، ويعمل في شويه فازو دايلاتيشن ويقلل البلاد بريشر. شيء جميل. الشيء الرائع بقى ان مجلات عديده تكلمت عن دور البيتروت اللي هو البنجر او عصير البنجر، حتى ان هو بيعلي النيتريك اوكسايد داخل الوول بتاع البلاد فيسلز، ويعني داخل جدار الاوعيه الدمويه يعلي ماده النيتريك اوكسيد، يحصل فازو دايلاتيشن ويساعد في تقليل الضغط. والتجارب دي يعني اتنشرت في هارفارد وغيرها وحاطط لكم انا الريفرنسز موجوده كلها تقدروا تطلعوا عليها كامله. يعني احنا مش بنجيب هنا ريفرنسز عاديه، يعني حاجه ميديكال على مستوى عالي عشان نحطها عندنا هنا. فالبيتروت ده يعني كان شيء رائع انه يكتشف انه بيعلي النيتريك اوكسيد، المادة اكسيد النيتريك في داخل الجدار الاوعيه الدمويه، ولما بتعلى دي بتعمل اتساع الاوعيه الدمويه، فاز دايلاتيشن، وتقلل الضغط. فده شيء جميل جدا موضوع الاكتشاف في البيتروت الحته دي. برضو لو ان الكالسيوم الانتيك الكافي والعالي ده مهم جدا، له الكتريكال امباكت على الوول بتاع البلاد فيسل، ستابيلايزنج افكت، ويقلل الفازو كونستريكشن، يعمل شويه فازو دايلاتيشن. وهنا ينصح مش ان انا اديله بقى كالسيوم 1 جرام في اليوم، لا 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 لا، الكلام ده كتير جدا، ان انا عشان ادي كالسيوم هاي لازم اقيس في اليورين عشان ما يحصلوش رينال ستونز. لكن الحاجه اللطيفه ان تجارب كتير اتعملت على الكالسيوم في السكيمد ميلك، اللبن منزوع الدسم. الكالسيوم الكفايه جدا ينتظم عليه، ده بيساعد في انه يقلل الضغط. شرحه برضو المغنيسيوم. المغنيسيوم له الكتريكال افكت على الوول اوف ذا بلاد فيسلز، بيعمل فازو دايلاتيشن. ومن اشهر الحاجات اللي فيها مغنيسيوم اللب بانواعه. انا حاطط هنا لب ابيض لكن بكل انواعه بس من غير ملح، ابوس ايديك، يعني هو اهم حاجه من غير ملح، ما يبقى عملنا ايه؟ فيبقى اللب كسيدز يعني بتقلل الضغط من خلال المغنيسيوم كونتنت العالي اللي فيها. اخر حاجه هنا اللي هي الفواكه والاطعمه والخضروات اللي فيها فلافينويدز عاليه، زي البيرز اللي هي التوت وانواعها موجود فيها فلافينويدز كتير، وفي فواكه كتير فيها الفلافينويدز. الفلافينويدز دي مجموعه انتي اوكسيدنتس بس لها افكتس كثيره جدا، منها اللي ليها دايركت يعني يوسفول افكت على الوول اوف ذا بلاد فيسلز وعلى الاندوثيليوم، وبتساعد في عمليه الفازو دايلاتيشن، اتساع الاوعيه الدمويه، وبالتالي يقل الضغط داخلها. فالحقيقه مجموعه حاجات لطيفه جدا ومهمه، تبدا من ان انا اقلل الصوديوم او نقلل الملح، وده تبع ريكومنديشن WHO. وعندنا البوتاسيوم ريتش فودز، الموز، البرتقال، الطماطم، البطاطس الى اخره، المشمش المجفف، كل دي فيها بوتاسيوم، دي تساعد على تقليل الضغط زي ما شرحنا. البنجر، حتى البنجر، عصير البنجر مذكور في مجلات كارديولوجي عملاقه، موضوع ده كان اخذ حيز من خلال النيتريك اوكسيد. لكن اذا طبعا حد هياخد كميات بنجر كبيره لازم ناخد بالنا، هو دايابيتك عنده سكر، يبقى لازم نوزن الموضوعات دي، لان البنجر يعتبر نوع من الكربوهيدرات العاليه، فالحق لازم نوزن ونظبط الموضوع ده، بالذات لو العيان كان عنده سكر بالضبط. لكن بالنسبه للضغط له تاثير ايجابي ومفيد. الكالسيوم العالي مع اللبن منزوع الدسم يتاخد. المغنيسيوم الكافي مع السيدز اللي هي مش مملحه. والفلافينويدز بكميه عاليه موجوده في فودز كتيره زي اللي قلنا التوت والبيرز والحاجات دي، وفواكه اخرى. فكرتها ان هو ليها تاثير رائع على الاوعيه الدمويه، على البلاد فيسل وول والاندوثيليوم، بروتكتيف بدرجه عاليه جدا، وتقدر تساعد العيانين دول. فيبقى انا عندي باختصار شديد جدا علاج الهايبرتنشن
او الضغط، علاج الضغط في جزئين اساسيين، في جزء الفارماكولوجيكال وده شرحناه بالتفصيل في الكارديولوجي عندنا، وفي النون فارماكولوجيكال اللي هو طب تكميلي، انتجريتيف ميديسين، كومبليمنتري ميديسين، اللي هو لازم ناخد فكره عنه برضو عشان ما نسيبوش ميغا كده اي واحد يقول اي حاجه. في اسس علميه الريفرنسز موجوده عندكم تحت، تقدروا تطلعوا عليها وتقدروا تكسباند. واهلا بيكم دائما، وان شاء الله ده يكون مفيد ليكم وللمرضى اللي بتشوفوهم او هتشوفوهم في حياتكم. والى اللقاء قريبا مع موضوعات اخرى جديده باذن الله. شكرا جزيلا.